ومن ثم فإن التمييز في وثيقة المدينة لا يقوم على اعتبار المكان ولا المواطنة بقدر ما يقوم على اعتبار العقيدة الدينية. فهم ومن لحق بهم أمة من دون الناس. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. فالناس اللي بيتواجدوا مع النبي كان بيشترط عليهم فكرة الإيمان. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. فالهوية هنا دائما هي هوية قائمة على معنى الإيمان. ويجب أن نتنبه إلى أن لفظة المؤمن عندما استخدمتها وثيقة المدينة وعندما يستخدمها القرآن هي تعبر عن من كان إسلامه إسلاما راسخا وليس إسلام إنسان حديث عهد بالإسلام. فده كان بيسموه المسلم وده كان بيسموه المؤمن، يعني من رسخ إيمانه هو في الأساس. فالإسلام هو مجرد إعلان الانتماء للإطار العام للأمة، لكن الإيمان هو ما يقابل الكفر وما يقابل النفاق، أي من رسخت فيه عقيدة الإيمان عقيدة الإسلام. بمعنى بلغة السياسة المسلم في هذه الوسيلة كان من كان إسلامه إسلاما سياسيا يعترف بالدين وبالرسالة وبولاية النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة، ليس أكثر من هذا ولا أقل. أما المؤمنون فهم الذين جاهدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم بأموالهم وأنفسهم في مقابل جماعات أخرى ترتكز أيضا على المعتقدات زي المنافقين والمشركين، وهذه تسميات عقدية للسياسة. فما أود أن أقوله أن سقيفة المدينة يجب أن نقرأها في السياق الذي ولدت فيه، لا أن نسقط عليها مفاهيم الدولة الحديثة في العقد الاجتماعي والمواطنة ونقول أن ما جرى في زمان المدينة هو تأسيس لدولة بالمفهوم الحديث للدولة كما نفهمها في السياق المادي الليبرالي المعاصر. وهكذا كل الفئات المشار إليها في هذه الوثيقة كانت بتنادى بمعتقداتها هي المؤمنين، المسلمين، المهاجرين، الأنصار، المسلمين، أهل يثرب، اليهود، المشركين. وهذه تسمية أساسية تفصح عن هوية هذه الثقيفة في الأساس. فهي تنادي أهل يثرب طائفة وتذكر العلاقات وأن المؤمنين لا يتركون مفرحا بينهم يعقوب بالمعروف فداء أو عقل ولا يحالف مؤمن مولى مؤمن دونه، وأن المؤمنين على من بغى منه أو ابتغى دسيسة ظلم أو إثم أو عدوان فساد بين المؤمنين. فدائما الحس الأخلاقي والروح الأخلاقية والإيمانية هي المحركة لهذه. فعندما تأتي القراءة من قبل التيارات الإسلام السياسي المعاصر بالقول بأنها مؤسس لدولة مواطنة، فإن هذا التأسيس يفتقر إلى البرهان وإلى القيمة العلمية المهمة. كما أن هذه الوثيقة هي معنية في الأساس بتنظيم أوضاع المؤمنين، جماعة المؤمنين الذين يتكاثرون يوما بعد يوم في المدينة، فهي كانت معنية في المقام الأول بتوضيح طبيعة مجتمعات المؤمنين مع من كانوا يجاورهم من أصحاب الملل الأخرى، أعني بذلك اليهود والمشركين. فهي في الأساس تنظيم لعلاقات مجتمعات المؤمنين بغير من مجتمعات غير المؤمنين من اليهود أو المشركين الذين كانوا يساكنونهم في المكان الواحد. فهي أدعى إلى أن تكون وثيقة علاقات دولية أكثر من كونها دستور ينظم علاقات داخلية في إطار مجتمع سياسي واحد. الحركات الإسلامية في مجموعة فهمت هذه الوثيقة باعتبارها دستور ينظم علاقات المجتمع سياسي واحد فيه مؤمنين وغير مؤمنين، مسلمين وغير مسلمين. بينما الوثيقة هي لا تنظم علاقات مجتمعات المؤمنين بقدر ما تنظم علاقات مجتمعات المؤمنين في داخلها، بقدر ما هي تنظم علاقات مجتمعات المؤمنين بمن هم من خارج اليهود والمشركين ونحو ذلك. فهي أساسا اتفاق بين المؤمنين وغير المؤمنين من اليهود. وتنص على أن المؤمنين من اليهود ينفقون مع المؤمنين ما داموا محاربين يحموا المكان الواحد، يحملون نصيبهم من نفقات الحرب مع المؤمنين، وأنهم بجميع طوائفهم يشكلون في هذا المجال أمة واحدة مع المؤمنين. وهكذا فإن يهود بني عوف أمة مع المؤمنين، اليهود دينهم وللمسلمين دينهم ومواليهم وأنفسهم إلا من ظلم، إلى آخر هذه النصوص. وتبدأ تشرح بيهود بني النجار ويهود بني عوف وغير ذلك من طوائف اليهود الذين كانوا يسكنون المدينة. ثم تحرم الاقتتال في يثرب بين هذه المجموعات المتساكنة على أساس التباين الثقافي والتباين العقدي. فيثرب حرام جوفها لأهل هذه الصحيفة، ما فيش أحد يعتدي على النفس كذا.
ولا تجارة محرمة إلا بإذن من أهلها. ومن جهة أخرى فإن على المتعاقدين النصر والتناصر على منتهى ما يثري دفاع المشترك عن المكان الواحد الذي يسكنون فيه. ومن ثم فإن الطرف الأول اللي هم المؤمنين بمحمد صلى الله عليه وسلم والإسلام يعلنون للطرف الثاني أنهم في حالة حرب مع قريش، ومن ثم فإن على الطرف الثاني أن لا يوالي قريش ولا يوالي المشركين. ونص على هذا المعنى أن لا يجير مشرك من أهل يثرب مالا لقريش ولا نفسا ولا يحودونه على مؤمن. معنى يجب أن لا يظاهروا المشركين على المؤمنين في المدينة، كون أن المؤمنين في حرب مفتوحة مع مشركي مكة في ذلك الوقت. فهي وثيقة تنظم العلاقات الخارجية، يعني بالاصطلاح المعاصر العلاقات الدولية ما بين مجتمعات المؤمنين وولايتها التي تقوم على الإيمان، وما بين من يجاور هذه الولاية من اليهود الذين كانوا يسكنون. ثم تنتهي إلى تنظيم هذه التحالفات في إطار المجتمع وفقا لرؤية الإسلام، أكثر من كونها عقد داخلي يسميه هسه الدستور بين المسلمين. المجتمع السياسي للمسلمين يقوم على التعاقد الاجتماعي مبني على فكرة المواطنة كما نفهمها في إطار الفلسفة الحديثة، الفلسفة السياسية الحديثة. ويجب أن نستحضر هذا المعنى لفهم المآلات التي انتهت إليها هذه الوثيقة. ونحن نفهم أنه في اللحظة التي خانت الأطراف الأخرى مجتمعات المؤمنين في ذلك الوقت تم طردهم من المدينة، سواء كانوا يهود بني قريظة أو بني قينقاع أو بني النضر أو غيرهم من المجموعات اليهودية. ولو أنهم أوفوا المؤمنين عهودهم لبقي هؤلاء الناس في المدينة إلى هذه اللحظة. فهي وثيقة تنظم علاقات المؤمنين بغيرهم وتحترم هذه العقود متى ما كان هؤلاء الناس هم موفون لهذه العقود. فغاية ما نود أن نقول أن هذه الوثيقة تمثل نظريا وعمليا إمكانيا وجود ولايتين في المكان الواحد، ولاية مجتمعات المؤمنين التي تقوم على البيعة القائمة على شرط الإيمان، وولايات أخرى لا تقوم على بيعة على شرط الإيمان، وإنما ينظمون أحوالهم على النحو الذي يرضيهم هم كأهل كتاب كمشركين كمتميزين عن المؤمنين في العقيدة وفي الثقافة. وفي نفس الوقت ولأنهم متجاورون في المكان الواحد، ولأن المكان الواحد مكان لاستخلاف الإنسان بصرف النظر عن المعتقد الديني مؤمن برسالة الإسلام أو غير مؤمن بها، فإن مفهوم الاستخلاف كما يطرحه الإسلام ينظم هذه العلاقات التي تنظم أحوال الناس في المكان الواحد فيما يتعلق بالدفاع المشترك أو في السوق المشترك أو بتفتح الآفاق للتزاوج وغير ذلك كما سنرى بعد قليل. فأظن أن وثيقة بهذا المعنى لا يمكن استدعاء للتأسيس والتبرير لفكرة الدولة المواطنة كما تفهم في إطار الليبرالي المادي ككل، لكنها وثيقة تؤسس لعلاقات مجتمع يقوم على الإيمان ومجتمع مفتوح باستمرار نحو فضاءات الإيمان وما سيؤمن في الحاضر وما سيؤمن في المستقبل. وعلى هذا الأساس يمكن أن نستخلص مجموعة من العبر من هذه الأسئلة. العبرة الأولى فيما يتعلق بالعلاقات السياسية. العلاقات السياسية في الأساس هي علاقات تقوم على النموذج العقدي لولاية مجتمع المؤمنين على نفسه. المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة إلى آخر النصوص القرآنية المعنية به كما ذكرناها في المرة السابقة. ولأن هذا النموذج لا يصادر الهويات الأخرى المختلفة معه باسم المواطنة وباسم دولة القانون، فإنه يفتح المجال واسعا للحوار بالحسنى والتحاور وما يسمى في إطار الإسلام الدعوة إلى دين الإسلام والدعوة إلى الأديان الأخرى على قدم المساواة. فالقراءة الأوسع لثقافة المدينة هي أنها تعطي إمكانية للفكر الإسلامي أن يكون ثمة كيانين سياسيين متميزين في العقيدة ولكنهما متجاورين في المكان الواحد. عشان كده القرآن كان بيجي لما يجوا اليهود يتحاكموا إلى نظام المسلمين بيقول لهم لا ما تتحاكموا إلى النظام ده، تتحاكموا إلى نظامكم. كان بيقول لهم لكم دينكم ولي دين إذا تعلق الأمر بالكفار، وإذا تعلق الأمر باليهود بيقول لهم سماعون للكذب يقالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلا يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. كيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
فانت احكامها خاصه بالمؤمنين، اما غير المؤمنين فعندهم التوراه يحتكمون. ده دلاله على نظامهم القضائي. طبعا نحن نفهم النظام القضائي مكون مهم من مكونات النظام السياسي. وكذلك فيما يتعلق بالنظام النظام السياسي وبقيه النظم الاخرى، سواء كان نظام التعليم، نظام الثقافه، نظام العقائد او نظام الاقتصاد، كان هناك تمييز كبير. فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء في المدينه اول ما اقام المسجد عشان يميز هذه الجماعه على اساس العقيده، وفي اليوم الثاني اقام السوق عشان يميز هذه الجماعه وفقا لمعطيات سوق يقوم على معنى الايمان والتجاره القائمه على اصول الدين، وليس تجاره اليهود القائمه على، مع انه المدينه كانت مليئه باسواق اليهود واسواق المشركين ما قبل مجيء هجره النبي صلى الله عليه وسلم. فهنا بيعمل النوع ده من التمييز، لانه بصدد بناء امه قائمه على معطى الايمان وعلى معطى الدين، ومن ثم لا يمكن في اللحظه الاولى لتكون هذه الجماعه ان يترك تنساب وفقا لمعطيات الثقافه السائده والقوانين والاعراف السياسيه لتلك الفتره. اذا لما قامت الجماعه لما قامت الامه الاسلاميه قائمه اصلا دون هذا القدر من الوعي من قبل النبوه بتمييز مشروعها القائم على الايمان في مقابل المشروعات الاخرى التي لا تقوم على معنى الإيمان. فهنا بنلقى أن مفهوم الاستخلاف بيقدم لنا حل أفضل من مفهوم المواطنة، أن المواطنة تختلط بقوة أغلبية الناس الساكنين في المكان المتميزين في العقائد أو في الأعراف أو في العقائد أو في الثقافات الاحتكام إلى إرادة الأغلبية. مفهوم الاستخلاف بيقول في المكان الواحد كل أناس يعطون حقهم، كل يعمل على شاكلته، كل يعمل على شاكلتك الثقافية، الدينية، الأخلاقية، التعليمية، نظام الزواج إلى آخره، كل يعمل على شاكلته ونعيش في المكان الواحد وندافع عن المكان باعتبار نحن بنستفيد من خيرات الاستخلاف، بناكل مع بعض سوينا واحد، ما تعرف ايش اتصالنا إلى حد كبير ممكن يكون واحد إلى آخره، لكن دون أن يؤدي ذلك إلى طمس هذه الخصوصية القائمة على الاعتبارات مع الوضع في الاعتبار من المبدأ العام أنه لا إكراه في الدين. فعندئذ تنفتح فضاء العلاقات السياسية لإمكانيات أفضل من الإمكانيات التي تعطيها الدولة الحديثة التي تظهر إرادة الأقليات بقوانين تفرض عليهم الأغلبيات وملتها وعقائدها وهويتها الثقافية أو العرقية أو نحو ذلك مما تستند عليه الأغلبية في تمرير الدساتير والقوانين المنظمة للحياة العامة. فده فضاء مهم، وثيقة المدينة كانت بتحاول تشرح بهذا المعنى. الفضاء الثاني هو فضاء العلاقات الثقافية، وربنا يقول ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس. فلما يجي واحد يصادر الاختلاف الثقافي والعقدي هذا فإنه يصادم سنن الله بالوجود. وعندما تأتي الدولة الحديثة بقوة الإرادة القانون ومفهوم المواطنة وتصادر حق الأقليات المتميزة ثقافيا فإنها لذلك تصادم إرادة الله، مما يؤدي إلى انفجار هذه الأقليات ووجه الأغلبية أو إلى أن تطمس حقوق هذه الأقليات تدمج قهرا بالسياق العام الموجود للمجتمع الأغلبي. فدائما القرآن كان ينبه لا إكراه في الدين ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا فأنت تكره الناس، وده خطاب له بوصف ولاية سياسية تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، فأنت مالكش دخل في إيمان الناس وعدم إيمانهم، لكن الجوق من المؤمنين أنت عمل لهم ولاية خاصة ونظم حياتهم على هذا الأساس. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن، وكثير من الآيات الدالة في هذا المعنى. فهنا وثيقة المدينة تؤسس لهذا البعد المتعلق بالثقافة وحرية الثقافة والمعتقدات بالنسبة لمجتمعات البشر على ثقة كبيرة بما عندها من إمكانية دينية، كون أن هذا الحق الأبلغ متى ما فتحت له المجالات ومتى ما عبر عن نفسه بصورة جيدة، متى ما كان قادرا على إقناع الناس وتحويلهم من عقائدهم إلى عقيدة الإيمان وإلى عقيدة التوحيد إلى آخره. ده معناه أن العلم لازم يكون مشاع، والمعرفة لابد من أن تكون مشاعة، والقرآن دائما بيلح على السير في الأرض والنظر في آيات الله. ده خطاب عادة ما يكون لغير المؤمنين، لأنه متى ما ساروا في الأرض وعرفوا سنن الخلق وسنن الطبيعة وسنن النفس الإنسانية وخلقها فإن هذا أدعى إلى إيمانهم وإلى قربهم. ثالثا بنلقى أن الوثيقة دي ليس كما فهمتها الحركات الإسلامية والإسلام السياسي بتكرس لمفهوم العلاقات الاجتماعية المفتوحة، هي ما اختلف عن دولة مواطنة،
الله في القرآن يقول يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وهو لا يؤمن بفكرة العصبيات والقوميات التي تؤسس عليها فكرة الدولة الحديثة. ويقول للناس إن أصلكم الحقيقي وكرامتكم في عقائدكم وليس في قومياتكم ولا شعوبكم ولا قبائلكم ولا عشائركم، مهما كانت هذه العشائر ومهما كانت تلك الإثنيات. وإن كانت لها أهمية ما فهي مجال للتعارف، يعني تعرف الإنسان بسحنته لونه إلى آخره، لكن كرامة الإنسان لا يستمدها من هذا اللون ولا من ذلك العرق، وإنما يستمد في الأساس من تقوى الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الوثيقة أيضا بتأكد على المعنى ده لما تقول والله المحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن وتوروهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، فتفتح الأبواب للتزاوج ما بين مجتمعات المؤمنين ومجتمعات غير المؤمنين. ليه؟ لأنه التزاوج بيكسر الحواجز بتاعت العرق والإثنيات والقوميات. هذه الأمور تندثر بمرور الزمان متى ما فتح الناس حول التزاوج أو بالتزاوج حول بعضهم البعض، فلن تبقى أرومة القبيلة أو دم القبيلة على ما هو عليه في مرور قرن أو قرنين من الزمان. فلا القبيلة التي كانت تعتز بعرقها قد بقيت على حالها، ولا تلك التي كان ينظر إليها من منظور البنية قد بقيت على حالها. فكرة التزاوج فكرة مهمة لكسر أحوال العرقيات في إطار مجتمعات المؤمنين. أيضا الثقيفة بتشير في نصوصها وبتستلهم نصوص القرآن المتعلقة بالعلاقات التجارية المفتوحة، لأن الله سخر الأرض كل الناس مؤمنين وغير مؤمنين، ومن ثم فإن التجارة هي تجارة مفتوحة بين المؤمنين وغير المؤمنين، إلا ما حرم الله زي القمار والميسر وما تعرف إيش والاحتكار المحرمة دي أنت ما تتعامل معها مع غير المؤمن. لكن الشركة لا يشترط فيها الإيمان. لو عايز تعمل شركة تجارية ما تشترط إلا يكون مؤمن ولا مسلم حتى يكون عضو في الشركة المرابحة ولا المشاركة ولا شركة التأمين ولا شركة الأسهم ولا أي شركة من الشركات هي لا تقوم على أساس العقائد. ليه؟ لأنه فعل الاقتصاد فعل مباشر لمفهوم التسخير القائم على مفهوم الإعمار القائم على مفهوم الاستخلاف الذي هو عام لكل البشر بصرف النظر عن انتماءات العقيدة إلى آخره. وكذلك الربا محرم لأنه هذا مضر للإنسان كل الإنسان. فمن الواضح أنه تأسيس الحركات الإسلامية لفكرة الدولة الحديثة سواء كان انطلاقا من مقولات علم مقاصد الشريعة أو من فقه المصالح المرسلة، فإن هذا التأسيس لا يحل المشكلة ولا يؤسس ولا يبرر لفكرة دولة المواطنة في الفكر الإسلامي. وكذلك التأسيس لفكرة المواطنة من خلال وثيقة المدينة، من الواضح أيضا أن هذه الوثيقة لا تعني هذا الموضوع لا من قريب ولا من بعيد. وعلينا من ناحية الأمانة العلمية أن نقرأ سياقات الماضي في الماضي وسياقات الحاضر في الحاضر، ولا نسقط سياقات الحاضر ونظيرات الحاضر على الماضي. هذا كنا نريد أن نكون أوفياء لنظريات الماضي أو حتى أن نكون أوفياء لنظريات الحاضر، لأنه عملية الأسلمة والتأصيل اللي بتتم حكاية الديمقراطية والشورى والعقد الاجتماعي تفسد الاثنين، تفسد الشورى وتفسد الديمقراطية، تفسد البيعة وتفسد العقد الاجتماعي، وتفسد فكرة الولاية العامة في الإسلام وتفسد فكرة الدولة المدنية العلمانية في الفكر الحديث. هذا من الناحية الفلسفية هنا مشكلة كبيرة. أما من الناحية التاريخية ففكرة الدولة الوطنية بتواجه أزمات متلازمة في الواقع السياسي المعاصر في العالم الإسلامي. أولا هي عبارة عن خبرة أوروبية، يعني التسوية التي انتهت إليها المجتمعات الأوروبية في حروب الطاحنة ما بين النظم الملكية والنظم النيابية، انتهت إلى هذه الصيغة في معادلة حلحلة الحروب الأهلية التي وقعت في أوروبا، يعني في العصور عصر النهضة وما تلاه من العصور اللاحقة. أما العالم الإسلامي فهو لم يعرف هذه الدولة من خلال تسوية تاريخية خاصة به، يعني عندنا تسويات خاصة بنا زي مملكة سيناء، مملكة دارفور، مملكة الجعلين، ما تعرف مملكة إيش، بتسويات خاصة بالمجتمعات هنا وعندها منطقة. يوم من الأيام لو جينا الإسلام نلقى فيها فكر سياسي في مبادئ يعني يمكن أن تشرح وأن تفهم وأن تستلهم، لكن الدولة الوطنية هذه المركزية تم فرضها فرضا من قبل الاستعمار عندما احتل هذه المناطق من العالم، ومن ثم حاول أن يربط هذا العالم الإسلامي بالسوق العالمية وبالرأسمالية وبقيم الحداثة المادية، ومن ثم هي لخدمة الأجندة الاستعمارية منذ اللحظة الأولى وإلى الآن. ولا يزال العالم الإسلامي أسير للعالم الغربي كون أنه
الأداة السياسية المتحكمة في العالم الإسلامي هي أداة تخدم المصالح الاستعمارية في المقام الأول. فنحن هنا عندنا أزمة بنيوية متعلقة ببنية الدولة من الناحية الفلسفية وبنية الدولة من حيث تشكلها في التاريخ الخاص بمجتمعاتنا المسلمة. وعلى الرغم من كل ما يقال أن دولة الحكم الدستوري وهي أنجح الصيغ التي ينتج العقل الإنساني في القرن المنصرم، إلا أنها تواجه إشكاليات بنيوية كبيرة في إطار الراهن السياسي، فهي تخفي دائما مصالح الجماعات الحاكمة والخطاب المتوحش للفردانية وإشكالية المواطنة ذات البعد الواحد، وبالتالي تنامي النزعات الفردانية باسم المواطنة. عندئذ لا تعد المواطنة نفسها إلا عملية تحصيل حقوق مادية تتسع باستمرار إلى أقصى ما يمكن. مواطن عايز حقوق مادية، تنمية اقتصادية، حقوق مادية، ومن ثم تتحول إلى مادة للصراع ويعني إثارة التوترات السياسية داخل المجتمع، وما يتبع ذلك من توترات عرقية وإثنية نتيجة لإحساس المظالم الذي يتكرس من وراء تكريس مفهوم المواطنة كأساس الحقوق والواجبات. وهي وإن كانت تعبر عن نوع من التعاقد الارتضائي بين مواطنين أحرار، لكنها لا تخفي آليات التطويع والترويض والقهر الناعم الذي تمارس الدولة على المواطنين من خلال نظام الإعلام، نظام التعليم، نظام السلطة، نظام الخدمة المدنية، نظام التشغيل، نظام السوق، إلى غير ذلك من أدوات القمع الناعم الذي تمارس الدولة على الإنسان، وبالمحصلة الأخيرة يفقد حريته ويفقد كرامته الإنسانية ويصبح جزء من آلة ضخمة هي الآلة الرأسمالية والدولة الرأسمالية. فهي على ما هي عليها من أدوار مهمة متعلقة بالمناداة للدستور والمواطنة والمؤسسية ودولة القانون والحريات العامة، إلا أنها تخفي من ورائها مجموعة من المعاني الأخلاقية السالبة التي تضر بالإنسان وكرامة الإنسان. طبعا إحنا شفنا كيف أن الدولة الرأسمالية نفسها تسعى إلى الاستعمار في اللحظة التي تشع فيها الموارد، وكيف هي تفتعل المعارك في كل مكان وتغزو العراق وأفغانستان وكل ذلك وفقا لتوجهات الأنظمة الشمولية الرأسمالية والتوتاليتارية الرأسمالية، ومن ثم يتفكك البناء الاجتماعي للمجتمعات غير المجتمعات الغربية، ومزيد من التوغل للحياة الفردانية في مجتمعاتنا، وبالتالي مزيد من فقد الكرامة الإنسانية الخاصة بإنسان هذه المجتمعات. دي يعني مادة للمناقشة. واحد يقول والله هذه الأمور ليست على هذا النحو، وهذه صورة سوداوية لفكرة الدولة الحقيقية، الدولة الوطنية في العالم الإسلامي. لكن حتى أقيم البرهان على دعوتي فإنني سأذكر 4 إشكالات أساسية رئيسية يمكن أن نلاحظها تؤكد هذا الزعم وهذه الفرضية. الإشكال الأول أن هذه الدولة متى ما وجدت في العالم في الخبرة الأوروبية، حتى ولو كانت في المجتمعات غير المجتمعات الإسلامية كما هو الحال في أمريكا اللاتينية أو في آسيا أو في أفريقيا جنوب الصحراء، فإنها تنتج أزمات 4 متلازمة على الدوام. الأولى متعلقة بأزمة الشرعية السياسية، والثانية متعلقة بأزمة الهوية الاجتماعية، والثالثة متعلقة بإشكالات العدالة الاجتماعية، والرابعة متعلقة باقتراب الإنسان، الكرامة الإنسانية. فأينما ذهبت واستخلصت أشياء مشتركة وإشكالات مشتركة بين أكثر من دولة في العالم الإسلامي أو في غير العالم الإسلامي، فإنك سوف تجد هذه الإشكالات تقريبا هي لأن دولة صغيرة زي تونس مثلا ودولة كبيرة زي السودان، أو دولة زي السعودية ودولة زي الكويت، أو دولة زي نيجيريا ودولة زي الأرجنتين، هناك دائما إشكالات مشتركة. ففي إطار بحث ذو طبيعة استقرائية، فإن العوامل الأكثر عمومية الأكثر اشتراكا تصبح هي العوامل الأكثر تأثيرا في البقايا. يعني إذا طلع علينا ثبت لنا بالاستقراء التاريخي أن ال4 دي عوامل موجودة في أيما دولة غير أوروبية، يعني غير وليدة الخبرة الأوروبية وتسوية غير التسوية الأوروبية، إذا ثبت هذا الكلام بالفعل ففعلا نقول أن الدولة دي بتواجه أزمات عميقة في هذه المجتمعات. وجزء كبير من إشكالاتنا في الحاضر هي مشكلات متعلقة بالإطار السياسي المتحكم فينا في هذه المجتمعات، أعني الدولة المركزية، الدولة الوطنية. فيما يتعلق بالإشكال الأول اللي عنده علاقة بالشرعية السياسية، فبنلقى أنه العلاقة بين النظام السياسي والمجتمع
هي دائما علاقة منحازة للنظام السياسي، الدولة دائما منحازة للنظام السياسي، وهي دائما تواجه حالة من الاقتراب من مجتمعاتها. وفي كثير من الأحيان فالقوى الاجتماعية في العالم الإسلامي وغير العالم الإسلامي تراهن على الدولة كأداة للتطوير، للتحديث، للتنمية إلى آخره إلى آخره. فأي نخبة بتحاول تصل إلى السلطة، تصل النظام السياسي كمقدمة وشرط، لأن المشروع السياسي والأيديولوجي سوف يجد مكانه من الحياة والعيش والاستمرار. فهي أداة التنمية محاكاة للنموذج الغربي في التنمية، التنمية في الغرب نشأت من وراء هذه الأداة الضخمة. لكن من الواضح أيضا أن هذه النخب ما تعمقت كما ذكرنا في السابق في المرة السابقة الأسبوع الماضي، ما تعمقت كثيرا في فلسفة الدولة الحديثة وقبلتها على علاتها، والبعض أصر لها وأسلم من الخارج. لكن ما هي النتيجة؟ النتيجة هي أن هذه النخب قد قبلت الدولة المركزية وقبلت تنظيمات في المجالس والسلطات الثلاث ونحو ذلك من أدوات القهر التنظيمي للمجتمع، وأوجد هذا النظام سواء كان نظام رئاسي نيابي إلى آخره من أنواع الأنظمة المعروفة في أدبيات الفلسفة الحديثة. طيب، والواقع أنه أن هذه البنية الغليظة المتحكمة بدأت تقضي شيئا فشيئا على مجموعة الروابط الاجتماعية التي كانت سائدة في السابق. ففي السابق الدولة الإسلامية حتى وهي دولة مستبدة ما كانت تتدخل في كثير من أمور الناس، يعني صحيح دولة بني أمية مستبدة والعباسيين مستبدين والحدي، الدولة التركية كانت دولة مستبدة ماشي الكلام والحد المهدية، لكن لأن ما كانت دولة مركزية بطبيعتها فكثير من حياة الناس كانت خارج إطار وظائف واهتمامات الدولة. ففي الاقتصاد في الغالب هو خارج اهتمامات الدولة، الثقافة والتعليم في الغالب هي خارج اهتمامات الدولة. ما للدولة إلا الأمور المتعلقة بالسيادة، الحروب والجيوش وقليل من تنظيم الأحوال في الداخل، فيما عدا ذلك فإن الحياة تسير وفقا لمنطقة الخاص بها. الدولة المركزية خطورتها أنها تتدخل في كل شيء، تتدخل في كل شيء، عندها إدارة لمواجهة أي نشاط يقوم به المجتمع، وتحاول أن تحول أي نشاط اجتماعي إلى نشاط رسمي مؤسسي يقوم عليه موظف ووظيفة، وبالتالي هو جزء من بنية الدولة. عندئذ تتعقد الأوضاع، لأنه في اللحظة التي يضعف قيام الموظف المعين بالقيام بهذه الخدمة أو تلك من الخدمات فإن المجتمع سوف يتضرر. ومهما كانت كفاءة جهاز الخدمة المدنية في إدارة الوظائف المدنية للمجتمع، وكلمة المدنية دي مهمة لأنها مرتبطة بالفكرة المدنية بتاعت العلمانية، فإن الأمور التي كانت تؤدى بصورة تلقائية نشاطات المجتمع فإنها سوف تتضرر، والصلات تضعف بين الناس وتتحول الصلات من صلات تلقائية وعفوية دوافع الإيمان والعمل الصالح، والإنسان ينفق ويعطي جاره وغير جاره بعيدا عن الدولة، فالناس تحولوا من عيال الله إلى عيال الدولة وأصبحوا كائنات الدولة، أولاد الحكومة، أولاد الدولة، أولاد المؤتمر الوطني إلى آخره. وتصبح دي شيء أساسي، تحول الإنسان من كونه ابن الله خليفة الله إلى كونه ابن السلطة المركزية. ومن الملاحظ أيضا أن جهاز الدولة اللي هو أساسا جاء عشان يحمي المجتمع يتحول شيئا فشيئا جهاز الأمني والعسكري على وجه التحديد، بدل ما هو جهاز المعني بحماية المجتمع من الخارج يصبح أداة لقهر القوى المتمردة عليه في الداخل. فشيئا فشيئا يبدأ المجتمع يفقد ثقته في الدولة نفسها وفي جهاز الدولة، وعندئذ تظهر الإشكالية المتعلقة بإشكالية عدم الاستقرار السياسي. والدولة بحكم الضرائب وأنها متملكة في أموال الناس ولها القدرة على أخذ أموال الناس ما تشاء وما تريد في أي وقت تريد، فإنها تضخم هذا الجهاز إلى أكبر حد ممكن، القوى العسكرية، القوى الأمنية، القوى الاستخباراتية، ويصبح هذا الجهاز عالة على المجتمع وعلى قدرته على الإبداع وعلى الحرية وعلى الإرادة الواعية، وبالتالي حتى على الإيمان، لأنه في كثير من الأحيان الإنسان بيخشى على نفسه من جهاز الدولة ويبدأ يشوف له حل كده مع جهاز الدولة يصالح معه، يصلح أموره معه حتى لا يؤثر عليه في رزق ولا في معاش، والكثير من الناس يتعاملون بهذا المنطق. لكن لو تصورنا قضاء آخر الدولة ما متحكمة فيه إلى هذا الحد، فبلا شك فإن هذه فرصة أوسع لنمو الإيمان، لنمو الإبداع، لنمو الحرية بالنسبة للناس ككل في المجتمع. فبدل ما يكون هذا الجهاز هو يحمي المكونات الاجتماعية داخل مجتمعات المسلمين في الدول الراهنة، فإنه يصبح أداة من أدوات القهر وأدوات الاستبداد.
ودونك أن تمشي في أي موازنة لأي دولة موجودة في العالم غير الغربي، شوف أول حاجة الفاتورة بتاعت الأمن والقوة العسكرية قدوا كم في الغالب مهما كانت الدولة. والسودان خير مثال على ذلك، أكثر من 80% من الموارد المالية العامة تمشي في الأمن والجيش. وهذه مسألة في السعودية، في قطر، وفي أي مكان في العالم فوق الدولة دي لأنها عايزة تعرف نفسها، البقاء البقاء البقاء، فبقاء مرتبط بوجود هذه الأجهزة بطبيعة الحال. فهنا بيظهر إشكالية الاستقرار السياسي، لأنه القوى التي تصطدم مع النخب الحاكمة لا ترضى بهذه الحالة، والنخب الحاكمة بدل ما تحل المشكلات على أساس سلمي فإنها تستخدم هذه الأدوات للقهر وممارسة السلطة على تلك المجموعات، فتصبح الدولة منبع من منابع عدم الاستقرار السياسي في المجتمع. الإشكال الثاني هو إشكال الهوية الاجتماعية. نحن بنعرف أن الخبرة الغربية موطنة على مفهوم الهوية، شرحناه في المرة اللي فاتت، مبني على فكرة الفردانية والمبني على فكرة القومية. ولأن هذه المجتمعات هي مجتمعات لا توجد فيها قومية، وتطور التاريخ والسياق التاريخي لا يسمح بظهور فكرة القوميات كونها تنبني على فكرة الأمة المتجاوزة لفكرة العرق والقومية. ولكن لأن الدولة الحديثة لا تقوم إلا على أساس القومية، فإنها سوف تسعى من خلال أجهزتها لبناء ثقافة القومية داخل المجتمع، تبحث عن السودانية، السودانوية، الهوية القومية الجامعة لهؤلاء الناس الذين يسكنون في المكان الواحد. وتعمل بقوة القوانين، وتعمل بقوة التعليم، وتعمل بقوة الإعلام، ويتم محاولة غرس لهوية الناس في الأساس غير معنيين بها، ما جزء من ذكرياتهم الماضية في الماضي والتاريخ، ولا جزء من تشكلهم. وعندئذ تظهر أزمة الهوية للوجود ما بين إنسان ممزق في ولائه وفي انتماءاته، من بين عصبية ولا إثنية ولا شعوبية، وفي نفس الوقت انتماءاته التاريخية المعنية بالانتماءاته الدينية إلى آخره. هنا دي الحالة نسميها حالة قومنة المجتمع، محاولة قومنة المجتمع، جعله قومية واحدة بالإكراه في الغالب، أدوات الإكراه الخشنة أو أدوات الإكراه الناعمة مهما كانت هذه الأدوات. لكن بالمحصلة الأخيرة فإن الدولة لا تستطيع أن تبني هوية القومية، ما قاومت القومية في أي دولة خارج الدول الأوروبية، كل الدول عندها مشكلة القومية نحن نواجهها بسهولة، ما قامت لا في مصر في قومية، ولا في الجزائر، ولا في تونس، ولا في السعودية، ولا في اليمن، ولا في الأرجنتين، ولا في البرازيل، ولا في أي مكان آخر غير خارج العالم الأوروبي. وفي نفس الوقت هي لم تستطع أن تستثمر الهوية الخاصة بهذه المجتمعات وتطورها وتحولها إلى حالة سياسية وإلى فضاء عام، فعندئذ تنشأ أزمة الهوية. إلى الآن نحن من 53 و 56 بنسأل عن سؤال الهوية، فنحن من سودانيين عرب ولا فارغة، وطبعا نمشي نفسرها عرقيا لأن الهوية أساسا اعتبارات عرقية، ولما نحن ولا عرب ولا فارغ حيكون هذا السؤال محل مطروح وباستمرار والى اطول فتره ممكنه من الزمن الى ان نغير السياق بتاع التفكير في الفكر السياسي بصوره عامه. ماذا يحدث في هذه الحاله؟ أن الأغلبية مهما كانت العرقية التي سوف تتنفس في جهاز الدولة ستفرض هويتها على بقية الهويات الأخرى باسم القانون، دولة القانون في النظم الديمقراطية، أو بالاستبداد ودولة الاستبداد في النظم الاستبدادية، لكن المحصلة واحدة، أزمة للهوية ومحاولة فرض أجندة الهوية بطريق الغصب عن طريق الإكراه، ومن ثم إبقاء حالة التوترات قائمة على ما هي في المجتمع. فده ملحظ عام في الدولة الوطنية خارج الإطار الأوروبي دائما تثير إشكالية الهوية والهوية. الإشكالية الثالثة هي إشكالية العدالة الاجتماعية، توزيع الثروة. نحن قلنا إنه نحن عندنا خبرة في الدولة ما كانت بتدخل كثير في الاقتصاد، وبالتالي حياة الناس الحاجة اللي بيكسبوها في الحياة بينتفعوا بها شوية ولا كثير. لكن الدولة الحديثة هذه الدولة الوطنية المركزية هي المخططة للاقتصاد، عندنا الاقتصاد هو اقتصاد مخطط. ليه؟ لأن هي أداة التحديث، أداة التنمية الاقتصادية والتنمية السياسية والتنمية الثقافية إلى آخره، وبالتالي هي الجهة المعنية بإدارة الاقتصاد وتخطيط الاقتصاد وكذا. ولأن هذا الاقتصاد مرتبط بالنظم الرأسمالية في الغالب، فهو ايش بيستدين من هناك لأنه هو ما عنده الموارد اللازمة، ولما يستدين بتجي فوائد الديون وتبقي حالة الدولة في التبعية للنظام الرأسمالي. وهذا وجه من المشكلة. الوجه الآخر أنه التدخل المباشر واليومي للدولة في الحياة الاقتصادية بالنسبة للناس يفسد حياة الناس، يعني ليس الفساد فقط من أخذ مالا عاما وأدخله في جيبه، ولكن الفساد الأكبر في اللحظة التي يتم تخطيط اقتصاد حياة الناس
على الطريقة التي لا يريدونها هم. فتجي الميزانيات كل سنة توجه المشروعات، وبالتالي تأخذ المال توجه للمشروع ألف ولا باء ولا جيم ولا دال. وفي الأساس هذه الأموال هي إما ملكيات عامة، موارد المالية العامة، الملكيات العامة، أو موارد الملكيات الخاصة المأخوذة عن طريق الضرائب. فعندما توجه هذه، وهما الاثنين إما ملكية عامة للناس أو ملكية خاصة للأفراد أصحاب الملكيات الخاصة. فعندما توجه هذه الأموال على نحو لا يحقق العدل ولا الحق ما بين هؤلاء الناس، فإن مسارات التنمية ستكون بدل ما تحقق معدلات تنمية فإنها تحقق معدلات تنمية مادية ظاهرية، ولكن في المقابل معدلات عالية من الظلم الاجتماعي في المجتمع. فتجي الخرطوم، أنا جاي من الأغاليم، تجي الخرطوم تلقى البلد كلها ملانة عمارات، كل يوم عمارات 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 لحد ما راسك الشيء. لكن في نفس الوقت بتلقى الناس بياكلوا من الكوشة تحت العمارة. فهناك تنمية ظاهرية ذات طبيعة مادية في الكباري وكذا، وطبعا المسألة دي نسبيا يعني، لكن هذا القدر يمكن أن تحدث الدولة الرأسمالية. لكن في المقابل فإنها تعمل اختلالات كبيرة في المجتمع. ما هي النتيجة؟ النتيجة هي البطالة، والنتيجة هي الفقر. فكل الدولة خارج إطار أوروبا تعاني من معدلات بطالة عالية، حتى الدولة الغنية زي السعودية مثلا فيها معدلات، ولولا المنح اللي بيدوها الملوك من المال العام لا أصاب ما أصاب من التمزقات إلى آخره. فهناك دائما إشكالية متعلقة بالعدالة، مما يؤدي إلى زيادة معدلات الفقر وزيادة معدلات البطالة. وما السياسات التي تتبع إلا سياسات صورية زي اللي بتعملها وزارة الإصلاح الاجتماعي، ما تعرف إيش، تتكلم عن إصلاح ما يدفع للناس الفقراء أموال 100 جنيه لمجموعة 6000 أسرة في السودان. و6000 أسرة في السودان لا يساوي عدد الأسر الفقيرة في مبدأ، بس مبدأ الحارة 37. فما بالك من السودان الكبير وغراب ومدن وارياف. فهنا ده كلام يعني زر الرماد في العيون، لكن الحقيقة هي أن السياسات الرأسمالية اللي تتبعها الدولة المركزية هذه تنتج كل يوم حالات فقر جديدة، وتنتج كل يوم حالات من وده في أوروبا كان واضح لحد ما قامت الثورات على النظم الرأسمالية، واضطروا لقبول سياسات التأمين وسياسات الاحتجاجات اللي اسمهم ايش؟ نغابات العمال واضرابات العمال وزيادات الأجور ومعارك طاحنة من أجل أن يحصل عامة الناس على قدر من الثروة العامة في المجتمع. طبعا نحن هنا لا عندنا نغابات عمال ولا إضرابات ولا شيء، وبالمحصلة الأخيرة فإن الناس يواجهون العطالة ويواجهون التشرد أو الفقر، أو الواحد يحزم شنطته ويسافر يخلي البلد لأنه ما لقى فوق فرصة عمل ولا فرصة للحياة الكريمة. الإشكال الرابع هو الإشكال المتعلق بالكرامة الإنسانية. يعني فكرة الدولة الحديثة تقوم على فكرة العقد الاجتماعي. فكرة العقد الاجتماعي في جوهره فكرة تنازل من الحرية أو بعض الحرية وتنازل من بعض الحقوق في صورة الضرائب لصالح الدولة، حتى يكون هناك النظام ويكون هناك القانون. فمبدئيا هي فكرة تقوم على مبدأ مصادرة قدر من الحرية من الناس. بعد ذلك نحطها في القانون ونشرح القانون. لو جاء القانون شرحها بطريقة كويسة بيخف الضرر، لكن لو شرحها بطريقة خطأ، وغالبا ما يشرحها بطريقة خطأ بيكون في ضرر كبير متعلق بالحرية. وهي أيضا بتشيل مننا الضريبة من الملكية الخاصة. فأنت لازم عضو في الدولة يشيلوا منك قدر من الحرية وقدر من الضريبة. فمقابل ذلك الأمن والخدمات. الأمن والخدمات، الأمن لأنه النظام القانوني بيحميك إلى آخره ويسعى على حمايتك، ونظام الخدمات يوفر لك فرص قدر من الحياة. لكن لأنه هذه الموضوعات في الأساس هي مواضيع شد وجذب، فالغالب فإن الإنسان يحس بأن كرامته مهدرة. لما جاء الربيع العربي نزل أول ما بدأوا يتكلموا قالوا الكرامة الإنس، كلهم قالوا نفس العبارة، في تونس، في مصر، في المغرب، في الجزائر، قالوها في السودان، قالوها في الأردن، قالوها في اليمن، قالوها في البحرين، قالوا عبارة واحدة، مما يدل أنه فعلا في مع اختلاف النظم دي والنخب والاتجاهات السياسية والأيديولوجية، لكنها تفرز أشياء واحدة مشتركة، مسألة هضم الكرامة بالنسبة للإنسان. طيب ما هو الحل؟ الكلام ده كله ممكن نتفق عليه والله خلاص ده تشخيص يعني، وإن اختلفنا واتفقنا لكن في قدر كبير منه من المعقولية والقبول، وسواء كان بالتحليل ده أو بتحليل آخر فلكلنا نحن متفقين أن الواقع ده واقع سيء ومتخلف ويجب علينا أن نتجاوزه وأن نعمل على الخروج منه. أنا بالنسبة لي لا بد من الخروج من هذا السياق التاريخي بالكامل والدخول إلى عالم آخر غير العالم الذي نعيش فيه. فمن المهم أن نتبنى استراتيجية للعبور
وهذه الاستراتيجية يجب أن تكون آمنة قدر الإمكان، لأنه نحن أساسا مجتمعات منفككة وممزقة، وأي انتقال غير آمن قد يؤدي إلى أن نرجع آلاف السنوات إلى الخلف. يعني الناس اللي يموتوا والما بيموتوا بيرجعوا آلاف السنين إلى الوراء. وفي هذه الحالة فإن الدعوة هي ضرورة استيعاب وتجاوز فكرة الدولة المركزية في العالم الإسلامي. طبعا احنا معنيين على أكثر بقضايا العالم الإسلامي بصورة عامة. وهنا لا بد من طرح أفكار ذات طبيعة أممية عامة وشاملة تتجاوز الحالة الراهنة التي تعيش المجتمعات الإسلامية والدول الإسلامية وغير الدول الإسلامية أيضا على وجه العموم. طيب، فده معناه ضرورة إعادة النظر في طبيعة الفكر السياسي المعمول به في الحاضر أمام تحديات الانقسام والضعف والهشاشة وعدم الإحساس بالأمن وانتقاص الكرامة الإنسانية بالنسبة لنا وكذا، ويتأتى ذلك من وراء بناء ميثاق تعاقدي وحدوي أممي ما بين الدول الإسلامية ككل، ومن ثم الانتقال من حالة الدولة الوطنية القطرية إلى حالة الاتحاد العام الأممي الذي يعبر عن حالة تاريخية مختلفة عن الحالة التاريخية التي نعيشها في الحاضر. فهذا النموذج مضى وانقضى وأكل عليه الدهر وشرب ولم يعد نموذجا صالحا للحياة. وأي دولة أو مجتمع يفكر أنه متى ما حسن أو رشد من نموذج الدولة الوطنية وهو غالب للبقاء والاستمرار فهو واهي، أو على الأقل بيقدم قراءة خاطئة للحاضر وللمستقبل. لكن أيما قراءة معمقة بيقول أنه الاستمرار والبقاء في ظل هذه الدولة دويلة فإن هذا سيؤدي إلى الخراب وإلى الفوضى لا محالة. فلا بد من تجاوز هذا المفهوم والانتقال الآمن بإقامة ولاية سياسية ذات طبيعة أممية تقوم على الاعتبارات الأكثر صلة بالإنسان في العالم الإسلامي، والاعتبار الأكثر أهمية هو اعتبار الدين واعتبار الإيمان، كون أنه سيكون محرك مهم جدا للوحدة الدين، وسيكون محرك مهم جدا للعمل والجهد، وسيكون محرك مهم جدا للدوافع الفردية بالنسبة للإنسان عندما يعمل في الأرض ويكدح ويعمل من أجل الآخر ومن أجل الدنيا في نفس الوقت، فإنه يوفر ضمانة حاضنة حضارية لمجتمعاتنا للخروج من حالة الراهنة. فكثير من المشكلات السياسية والاقتصادية والأمنية لا يمكن أن تحل في إطار الدويلات هذه الصغيرة المفككة والمتناحرة على نفسها. طبعا فكرة الوحدة هذه ليست فكرة جديدة، وكثير من الناس طرحوا هذه الفكرة إلى آخره، لكن بالنسبة لنا من المهم أن تكون هي عبارة عن شركة مساهمة عامة تشترك فيها الكيانات السياسية الحاضرة في الحاضر، وبحيث لا يتم فوق إقصاء لدولة ما أو لقبيلة ما، وحتى يعني يكون ذلك سببا في تأخر وعدم رغبة في الانخراط في مشروع المستقبل. وفي نفس الوقت كانت الانتماءات الفرعية هذه القومية أو الإثنية أو هكذا، وإنما نستوعبها في إطار أوسع هو إطار الأممي إلى آخره. فإذا لازم نعمل لنا اتحاد، والاتحاد ده لازم يكون عنده ميثاق يحدد ماهية الاتحاد، وهو من حيث المبادئ لازم يضمن لنا الكرامة الإنسانية، بحيث أنه التعاقدات اللي فيه ما تعاقدات إكراه زي العقد الاجتماعي، وإنما هي تعاقدات قائمة على التراضي. ميزة البيع على العقد الاجتماعي أنه البيع عقد لزيادة الإيمان ما لنقص الحرية زي العقد الاجتماعي، فأنت تتبايع في الإيمان عشان يؤمن. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله. فالبيعة تزيد كعقد تزيد إيمان الناس وتزيد كرامتهم وتقربهم من الله، في حين أن العقد الاجتماعي ينتقص من كرامة الإنسان. فلا بد على الأقل في مبادئ الميثاق ما يضمن لنا حرمات الإنسان. طيب، وأهم شيء الإشارة إلى أن الرابطة الدينية والإنسانية لا اللون أو العرق أو الوطنية أو الطبقة هي أساس لهذا اللقاء ما بين هذه الكيانات. ولا بد من أن نشير إلى أن فكرة التمايز بين الناس لا تكون على أساس القومية السابقة، وإنما على أساس المعتقد وطبيعته. لكن هذا من الناحية الفلسفية. من الناحية التنظيمية والسيادية ما نتحدث عنه هو الرغبة في نقل وظائف السيادة في الدولة الوطنية الهسه إلى الاتحاد والإبقاء على الوظائف غير السيادية. معنى نقل الوظائف اللي عندها علاقة بالسيادة، يعني وظائف السياسة الخارجية، وظائف متصلة بالحروب والجيوش، متصلة بالأمن العام بالنسبة للأمة ككل. الاقتصاد إذا نظرنا إليه باعتباره معنى مشترك لكل الناس،
أو كذلك الثقافة والتعليم. فهذه الأمور على الأقل بعضها بالكامل هي يختص به الاتحاد، والبعض الآخر يمكن أن يخطط له ويشرف عليه. عندئذ يبقى للدويلة الحاضرة هي تحولها إلى إطار إداري لإدارة أمور الناس إلى آخره. نحن برضو من ناحية عملية لا يمكن أن تدعو إلى دعوة تتجاوز الحدود والدولة هسه محمية بالقانون الدولي والكلام ده، لكن يمكن بإرادة سياسية حقيقية بين هذه الدول أن تنتهي إلى نقل الوظائف السيادة إلى الاتحاد والإبقاء على الوظائف الأخرى الخدمية والمدنية داخل الإطار القديم نفسه، مع فتح مجالات الانتقال والسفر والإقامة والملكية في كل أصقاع ذلك الاتحاد، ويصبح حتى تنتقل من مكان إلى مكان لا تحتاج إلى إخراج جواز سفر، ولا تمنع من امتلاك عقار ما في مكان ما من العالم الإسلامي كما كان عليه الحال في السابق. هذه الحالة إذا ما تم التنظير لها بقدر كبير من التفصيل الذي لا يسمح له هذا المقام، فأظن أنها يمكن أن تكون مثال لما يمكن أن نبحث عنه في المستقبل. بطبيعة الحال لابد من تراتيب إدارية متعلقة بهيئات خاصة بولاية الاتحاد هذه وعناصر للإدارة فضلا عن الميثاق المكتوب، ومجالس زي مجلس الأمم والشعوب ده معني بالأمور العامة متصلة بالسياسة يمكن له أن يناقشها، والمجالس السياسية والاستراتيجية والأمنية والحربية إلى آخره تابعة للاتحاد وتنظر في هذا الشأن، مجالس الثقافة والاجتماع، مجالس الاقتصاد والمال، وأن يكون هذا الاتحاد مجالس القضاء والأحكام ما بين الدول وما تبقى من الدول، الخصومات التي تقع بينها على الأرض أو تقع بينها على المال العام أو نحو ذلك من موضوعات ممكن أن تكون مجالا للخصومة. فخلاصة الفكرة هو ضرورة الانتقال من الوضع الراهن إلى وضع آخر قائم على الاتحاد. ولحسن الحظ فإن هذه الخبرة ليست خبرة مثالية. المجتمعات التي تدرك وترغب في العيش في المستقبل وتدرك أن البقاء على الحالة السابقة سيؤدي إلى تفكك وانهيار أدركت هذه الحقيقة ودخلت في اتحادات خاصة بها كما حدث أو كما عليه الحال في الاتحاد الأوروبي. وكل اللي عملوه هناك أنهم نقلوا وظائف السيادة إلى الاتحاد، عملوا حلف ونقلوا السياسة الخارجية والجيش والحروب وكذا والاقتصاد الواحد اليورو الصغر الأوروبية المشتركة، وأبقوا على وظائف خاصة بالدول داخل الدول، ما قليل من وظائف السيادة لأن الاتحاد ما تم تحقيقه بالكامل. لكن الفكرة هنا أنهم أدركوا أن البقاء في المستقبل لا يمكن أن يكون من خلال الدولة القومية الوطنية، وإن كانوا هم من أبدع وهم من أنتج، أدركوا أن هذه الصيغة هي صيغة تاريخية عفى عليها الوقت. فلما يجي واحد من المثقفين في العالم الإسلامي يقول لنا دارين الدولة الحديثة، نقول له يا عمي هم أهل الدولة الحديثة نفسها خرجوا من هذا السياق إلى سياق آخر، وبحثوا عن معطى مشترك بين كل الأوروبيين فما وجدوا إلا المسيحية ضامنا لهذا اللقاء المرتقب في المستقبل. عشان كده هم ما قبلوا بتركيا، ما لأن تركيا ضعيفة اقتصاديا، تركيا دي أفضل من نصف أوروبا من الناحية الاقتصادية، لكن لأنه ده نادي مسيحي وتركيا دي تراث من الإسلام والعثمانية والخلافة الإسلامية فلا يمكن أن تكون مرحب بها في ذلك الاتحاد. عندئذ أفكار الاتحاد ليست أفكار غريبة ولا أفكار مثالية، بقدر ما هي أفكار عملية تخرجنا من حالة التردي التي تعيش فيها مجتمعاتنا. أما إذا نظرنا إليها من حيث الوصول الإسلامية فالإسلام دعوة إلى العالمية ودعوة إلى الأممية، وبالتالي هناك مسوغ عقدي وايديولوجي يمكن ان نراهن عليه في بناء مثل هذه الحاله. طيب الحاله دي ممكن تتم كيف؟ نختم الكلام بهذا. هناك مجموعه من الاحتمالات. الاحتمال الاول ان تدرك سيناريوهات، ان تدرك النخب الحاكمه في العالم الاسلامي انه قدر في البقاء والاستمرار مبدا حب البقاء اذا ارادت ان تبقى ان تخرج من حالتها السابقه الى حاله الاتحاد، وبالتالي تخرج من جامعة الدول العربية ومن ما أعرف إيش منظمة المؤتمر الإسلامي والكلام الخطير ده إلى اتحاد حقيقي. إما أن تدرك النظم هذه الحقيقة والواقع المعقد ده بيولي عليها التفكير مثل هذا النوع من التفكير، أو الاحتمال الثاني ولأنه ده صعب التحقق وهذه النقط في ساكرة في غايات من الحياة والمتعة الدنيوية وبعيدة عن هذه الهموم الحضارية إلى آخره وغير منتبهة لها. لكن في قوى أخرى يمكن أن تكون مهمة، القوى المجتمعية نفسها،
على الأقل الحركات الإسلامية ذات الوعي السياسي المتقدم، ما يسمى بالإسلام السياسي، إذا ما استطاعت، وهذا القول مشروط طبعا، بكونها إذا ما استطاعت أن تبني ولاية على أساس الإيمان داخل مجتمعاتها، فإن فرصها في اللقاء في المستقبل لتكوين مثل هذا الاتحاد سوف يكون ممكن وممكن جدا. أما الاحتمال الثالث والأخير فهو احتمال داعش، تصورات داعش للخلافة الإسلامية، سيناريو الهدم وإعادة البناء، هدم كل هذه الكيانات. عشان كده هم كانوا مبسوطين جدا لما انكسروا الحدود بين سوريا والعراق، في رمز كده العالم بتاع الحدود شالوه كسروه، ركزوا على ده لأنه هم عايزين يكسروا بس حاجة اسمها الدولة القومية القديمة اللي كانوا مبسوطين جدا. فده خيار هو خيار الهدم وإعادة البناء. طبعا بالنسبة لنا احنا يهمنا الخيار الرفيق بالناس والمجتمعات بالحياة، يعني ما دخل الرفق في شيء إلا زانه وما خلا من شيء إلا زانه. فنظرية الاستيعاب والتجاوز بتكون مفيدة ومهمة إذا أدركت النخب الحاكمة العلمانيين أو النخب الإسلامية أهمية هذا التحول، فيمكن أن تكون فرصة للحوار الإسلامي العلماني من ناحية والقومي، وفرصة أيضا للحركات الإسلامية أن يكون عندها مشروع أممي، مشروع سياسي ذو ملامح أممية، ليس فقط مشروع للوصول إلى السلطة والتمترس حول السلطة كما كان عليه الحال من مشروعات الإسلاميين في السودان وفي كثير من الدول الإسلامية الأخرى. ده باختصار ما وددت أن أقوله في هذه المداخلة لمقاربة الواقع، عشان كلامنا في السابق ده كان كله تأسيسات فلسفية ونظرية وكذا، لكن المرة دي احنا نتكلم في حدود الواقع، أو أرجو أن أكون ذلك يا دكتور. شكرا للدكتور محمد المجذوب. والآن إن شاء الله نفتح باب المداخلات. المداخلة الهوية دي واحدة برضه من إفرازات الدولة القطرية للأسف. يعني رغم أن الهوية محددة موجودة في الإسلام إذا أردناها، لكن ما زلنا إحنا كمسلمين بنبحث عن هويتنا. جون جارن يعني قال الأفريقية لن تكون هوية، ولا العربية حتكون هوية، ولا الإسلام سيحل الهوية، ولا المسيحية ستحل الهوية، لكن قال إنه السودانية ستحل الهوية، وقدمناه قتال مستميت من 83 لحد ما قتلته الطيارة. إحنا كنا بنقاتل فيه بس من أجل الإسلام ومن أجل الدولة، لكن في النهاية قاعة الصداقة أغرت الهوية السودانوية التي نادى بها جون جارن سنة 83 في معسكراته في أديس أبابا. حقيقة ردة كبيرة خلاص، يعني لم نجاوب عليها يا دكتور كيفية المخرج من هذه الإجابة، كيف نقول الهوية الإسلامية وربما لم تقول الهوية العلمانية، وربما لم تجاوب على هويتها حتى الآن يا دكتور. العدالة الاجتماعية برضه حقيقة واحدة من إفرازات الدولة القطرية، وجدنا المثل إحنا عندنا كثير جدا حروب مستمرة من 48. أول يعني تمرد حصل في جنوب السودان كان مطالب إقليمية. إذا سقطت هذا الواقع على السودان، الواقع ده بيشبه السودان شبه كبير جدا، بس للأسف الدكتور لم يدخل كلمة السودان، بيشبهنا تماما، التحليل مرتبط جدا بالدولة. أتمنى ينتقل لمجتمعات ثانية وفئات ثانية. من 83 بدينا المطالب، وبدأت مطالب بالعنف، كان عنف كبير جدا، بعد ذلك بقى عنف من الدولة اتجاه المواطنين، وعنف من بعض المواطنين اتجاه الدولة. بعض المواطنين في جنوب السودان اتجهوا نحو الدولة، الآن بقى العنف من جنوب كردفان والنيل الأزرق ودارفور، عنف من بعض المواطنين اتجاه الدولة، وده بسبب العدالة وسبب إفرازات الدولة اللي نحن بنيناها حتى الآن. إذا دايرين نشوف المقاربة الشريرة الكلام ده، هل الكلام ده دكتور منابع من الإشكاليات الليلة الحاصلة في الجهاز البيروقراطي أو في مفهوم الدولة، أو الوجهة أو النظرة الفلسفية داير إنشاء الدولة بما يخص بمفهوم الإنسان، أو سياق مفهوم الإنسان في الدولة الحديثة وفي الفكر الديني البيتولي الإسلامي خلال المقاربة الإيمان به. فالمشروعية بتبدأ منين؟ مشروعية الكلام ده كله يعني. جزاك الله خير، لكن في كلام مهم شديد. أنا مثلا في حتة الدولة المستجدة والدولة الساحبة لوظائف المجتمع بعد ذلك يعين عند الدولة كده بقينا ولا الحكومة وغيره. فمثلا دكتور نصري محمد عارف أو سلسله محمد عارف أستاذ العلوم السياسية في عالم الجامعات العربية، يقول إنه حاجة كان بيقولها حسب أنا في كتاب قريت، إنه يقول المجتمع هو ضخم دور الدولة في سياق التاريخ بالنسبة للإسلام. المجتمع هو ضخم دور الدولة، دي معلومة مهمة جدا.
بعدين ثاني في حاجه مهمه جدا يا استاذ، اللي هي مثلا الاستاذ عبد الرزاق السنوري باشا، مع انه زول فتح دستوري معروف جدا فتح عدد من الدول العربيه، لكن انا في معلومه ما اعرف معلومه صح ولا غلط، بس مهم جدا اقولها، انه عنده كتاب كان اسمه الخلافه الاسلاميه وكيف تكون مؤسسه للكومنولث عربي. من المعلومات المهمه جدا في الحته دي انه الكتب ده كان من كتب المراجع في تاسيس الاتحاد الاوروبي. هنديه ده موضع النظر ده بقول شنو، ان احنا حتى المجتمعات العربيه هنا عموما او كده في افريقيا كده والشرق الاوسط وغيره والشرق الاوسط، احنا ما يعني حتى لو عندنا تنظير، اي ممكن اقول تنظير ما كافي اي، لكن حتى لو في عندنا تنظير مناسب، مثلا تنظير ذكر عبد الرزاق سمير تنظير مناسب يساوي من الاتحاد الاوروبي، لكن احنا ما عندنا قنوات بتاع التحويل من التنظير للواقع. قد تكون ده نظرا للعامل قلت انا قبل شويه انه احنا ضخمنا جدا دور الدوله، ما هي سلبت ان احنا ضخمنا جدا دور الدوله، ما هي سحبته مننا، عشان كده بيجينا عيال وشايفين ان احنا ما قادرين نعمل كله. ودي الحاجه المهمه جدا انت بتكون يا دكتور مطلع عليها. كثير من الملاحظات والاراء هي اثراء للكلام الذي يقيل، وبالتالي انا موافق عليه بطبيعه الحال. ويعني ومن ثم فما بقي حرج في ان لا اعقب عليه كونه يثري هذه المداخله وكذا، سواء كان بالتاكيد او بالنقد. بس ما اود ان اقوله انه يعني لازم نؤمن بانه هذا الواقع سيء، وعلى الاقل نحن مؤمنين بان هذا الواقع سيء، سواء كان في خاصه السودان او عامه العالم الاسلامي كله. وفي نفس الوقت يجب ان لا نقف حيارى وبائسين ومتشائمين حول حياتنا وحياه ابنائنا والاجيال القادمه والاسلام ككل، يعني كحضاره تنسحب من العالم شيئا فشيئا يعني. ومن المهم جدا الشروع في عمليات التنظير والتفكير، سواء كان من سمهوري او سواء كان حتى مالك بن نبي عنده كتاب اسمه كمان من الاسلامي. وهذه الافكار الوحدويه هذه مطروحه في كثير من السياقات، وطرحت في اطار القوميات العربيه، مثلا عبد الناصر طرحوها الوحدويين العرب، طرحوها وان كان يعني صواب طريقه ما مختلفه، لكن الشعور بالوحده في هذه المنطقه يبدو شعور مؤكد. وعلى الاقل احنا بنعرف يعني شكل من اللقاء المفتوح على الاقل في فتره قريبه، يعني فتره ما قبل الاستعمار. واذا قلنا الاستعمار جاء قبل 100 سنه من الاستغلال، والاستغلال الى الحين 50 سنه او 60 سنه، فنحن بنعيش الوضع بتاع 150 الى 160 الى 200 سنه من تاريخنا هو تاريخ الدوله المركزيه، وهذا التاريخ بالنسبه الى عمر المجتمعات يعتبر تاريخ قليل بكل تاكيد. لكن في نفس الوقت شوف تاريخ الحضاره الاسلاميه ده القرن 1400 وكم هجريا، 1430 مش كده؟ اطرح منها 200 سنه، معنى اخر احنا عشنا عمليا واقعيا في فضاء واسع اكثر من 10 قرون من الزمان. هذه حقيقه مهمه جدا، بما عاشت اوروبا، لا اوروبا ولا كل العالم. وهذا يرجع في الاساس لفضل الاسلام كونه يؤسس لهذه الحاله، مع ان هناك كانت اشكالات متعلقه باستبداد الدوله وعشائريه الدوله والى اخره، لكن مع ذلك الفضاء العمده في مجموعه كان موجود، يعني الامميه كانت حاضره حتى ولو كانت في شكل امبراطوريه متحكمه من قبل المسلمين. فاذا كان هذا هو التراث الغني والثري والعميق والضال في التاريخ، فيجب ان نوعه ونعيد اكتشافه من جديد، ونعيد تاسيس الوعي له من جديد وكذا، ونتجاوز هذه المرحله الانتقاليه التي فرضها علينا الاستعمار وقطع إمكانية التطور والتجدد التلقائي للمجتمعات دي. صحيح أن الدولة الإسلامية من قبل الاستعمار كانت توشك على السقوط أو هي ساقطة بالفعل، وكان عندها مشكلات ما كثيرة، لكن في نفس الوقت كان عندنا وعي حضاري بهذا المعنى. سينار دي خلينا نمشي بعيد نجي للقريب، سينار دي عاشت كم سنة؟ 500 سنة وما حصلت فيها مشاكل ولا اضطرابات ولا صراع على السلطه بالمعنى الحسن اللي بنعيشه ده، ولا صراع على الثروه ولا غياب العداله الاجتماعيه بالمعنى اللي بنعيشه ده. ليه؟ لانه الناس مهما يكون هي كانت تحاول تجسد قدر كبير من المبادئ الاسلاميه، مع انه كانت حكومه بتاع الدوله يعني اسره واحده وكذا، تحالف بين قبائل كما هو معروف، لكن كانت بتستمد، فده اداها حيويه. سينار الاقتصاد بالكامل الدوله ما لهيش علاقه فيه، وبالتالي ما كان في حروب وتوترات على اساس العداله الاجتماعيه. البعد العرقي كان خفيف جدا في سينار، لانه اساسا قامت على التصوف، والتصوف بيسهر الناس المجاميع العرقيه والمجتمعيه كذا، وبيوحدها في اطار من الطائفه الصوفيه وكذا، فكانوا يوظف التصوف من الناحيه الايديولوجيه والسياسيه وكذا، على الاقل كاطار الوحده الاجتماعيه بين الناس، التصوف والجماعات المتصوفه.
كانت في سيناء. كانت في مرونه في نظام الحكم. سيناء دي كانت معنيه بالامور بتاعت الدفاع عن الجيوش، وكانت معنيه بالشرطه والقضاء اللي بيحل الخصومات بين المتخاصمين. لكن في عدا ذلك القضاء الانساني كان وافضل من الصيغه طرحها المجتمع المدني بتاع المانيا، لانه بتاع المانيا ده جولت خبره صراعيه، دوله مركزيه قابضه، وبعد ذلك المجتمع شاف انه الدوله دي طاغيه عليهم، فبدا ياخذ منها مساحه كل يوم ويقلص مساحه الدوله ويمدها لصالح المجتمع المدني وكذا. لكن احنا في اصول فكرنا الفلسفي الدوله رمزيه جدا، والامه هي الاصل فيما يتعلق بالعالم. ففي مقاربه ما للدين زي ما شرحناه قبل كده لو تتذكروا قلنا الله، الانسان المؤمن، الامه، ثم الحاكم. يعني عايزين نرتب الرتبه السياسيه اللي بتحدد طبيعه النظام، فبنتكلم عن الله وبنتكلم عن الدين، الله الدين او الدين الله ممثل الدين، ثم الانسان المؤمن، ثم امه المؤمنين الذي دخلوها. دي من هنا تستمد هذا التحالف شرعيته، والتحالف ده اذا بس استمد شرعيته مننا نحن كافراد فما بيكون عنده شرعيه اساسيه. لو ما كان عندنا احساس حقيقي انه الوضع الجديد ده بيدينا امكانيه افضل للايمان والحريه وللاستقلال والغريب افضل للحياه العامه والمشتركه، فما بيكون عنده اي شرعيه. لو استمد شرعيته مع منظومه هذه المستبده فما بيكون عنده شرعيه طويله الاجل وهكذا. فشرعيته الحقيقيه بيستمدها من الناس ومن هويه الناس ومن رغبه الناس في الانتقال اليه. انا بتكلم عن الناس الافراد المسلمين. لو انت هسه عملت استطلاع في الكم مليار من المسلمين ده قلت لهم افضل لكم تعيشوا في اطار وحدوي ولا في اطار دويلاتكم، اعتقد والله اعلم ان النتيجه سوف تكون محسومه لصالح الخيار الوحده، ومن هنا مشروعيه هذا العمل. من يعقل هذه الحاله هي الدوله الوطنيه، الكيان هذا السياسي المزروع والنخب الحاكمه فيه، لانه ارتبطت فيها مصالحها وبقائها وكذا، ومسمى فهي بتصر على استمرار هذا الوضع لاطول فتره ممكن ان نحقق مصالحها. لكن حتى هذه النخب نفسها تدرك انه بقاء استمرار بقاء مرتبط بالخروج من الحاله دي. ولحسن الحظ ذاته بيحصل لصالح الوحده. يعني في اللحظه على سبيل المثال لما الدوله غنيه زي السعوديه تستدعي الفقراء لحروبها زي السودان ولا الاردن ولا ما تعرف ايش مصر ولا ما تعرف ايش من الدول الفقيره، فهذا بدون ان الدوله الغنيه غير قادره على حل مشاكلها لوحدها، فهي تتفتش عن اتحاد ما عشان تواجه حروب خاصه بها هي. فما بتستنجد من الحوارات تدفع لهم قليل من المال ويذهب هؤلاء للدفاع عن مصالح الكتاب. فانا داير اقول حتى الدوله الغنيه في العالم الاسلامي الحاضر غير قادره على الحفاظ على نفسها، دعك من الدوله الفقيره. ومفهوم الغنى والفقر ده لو عدنا شرحه مره ثانيه، فالدول الفقيره هي دول غنيه في الاساس بمواردها وبانسانها وبكذا. فوجود تكامل اقتصادي، سوق اقتصاديه مشتركه، عمله اسلاميه واحده، مجال عام للتجاره والحركه والنقل والملكيه والصناعه الى اخره، وتحرك رؤوس الاموال بتاعت المسلمين داخل الفضاء اللي اسمه العالم الاسلامي ده، وعدم تحركها في البنوك الاوروبيه والامريكيه الى اخره، فده بيختصر لنا تحولات كبيره في زمن وجيز. انا شايف انا ما اقدر اقول الكلام ده ما مستحيل، ممكن يحصل متى ما توفرت الاراده. والاراده دي ما حاجه بننتظرها بعد 200 سنه 300 سنه، الاراده دي هي ارادتي انا وارادتك انت، اراده الناس. فاذا ما تحققت الاراده تحقق هذا المشروع بكل ابعاده. يعني يكفي انه دوله النبي احتلت 23 سنه بس وعمل صيغه زي كده في العالم. فاعتقد انه في فتره اوجز من كده ممكن نعملها ما عندنا من خبرات موجوده في المجتمعات. فالفقراء والاغنياء ما هم فقراء واغنياء بالمطلق، لكن الفقر والغنى بيتبادل. فنحن في سياقات ما دوله السودان في الظاهر دوله فقيره، لكن في الحقيقه دوله غنيه، بل اغنى من السعوديه نفسها. الغني نفسه عليه ان يقبل بخيارات الفقير مؤقتا، لان الفقير ده بعد شويه في اطار الاتحاد بيتحول الى غني. ففكره الغنى والهجره لو كانوا هم يمنعون من الدخول والخروج الى التاشيره، ففي سياق عام حركه رؤوس الاموال وتحرك الثورات والصناعات وتحولها هو تاني ما في حد ذاته يمشي عشان يسافر، يمشي السعوديه عشان يكسب المال، لانه المال بيكون هنا قاعد جنبه بيصل تتحرك رؤوس الاموال، وربما تحصل هجره عكسيه انت ما تدري. فليه؟ لانه هنا في امكانيات اكثر، في الجزائر في امكانيات اكثر، في افغانستان في امكانيات اكثر، في الكويت في فرص اقل، في قطر في فرص اكثر، الا بدل من الناس بيهاجروا في قطر بيهاجروا من قطر يوما ما الى اخره. فدي المعادله لما تشوف انت الموارد الموجوده في العالم الاسلامي ده بتجد انه حركه الهجره الحاليه دي ممكن تتحول الى هجره عكسيه بالكامل. ليه؟ لانه الموارد الناس بيتحركون حيث الارباح وحيث الموارد وكذا. لكن دي كلها دار صياغات، يعني دار صياغات نظريه بتاعت سوق واحد، اقتصاد واحد، راس مال واحد، عمله واحده، وبالتالي يعني اداره شركه واحده
تدير هذه الأموال وتحركها. فده هنا الموضوع عنده علاقة بالإنسان، بالتعليم، بنظام الثقافة الموجود، وعنده علاقة بالخارج، لأنه الخارج نفسه لن يسمح بقيام مثل هذا الاتحاد، وربما تقول له هو الإنسان ولا الديمقراطية ولا الغرب ولا الولايات المتحدة ولا ألمانيا سوف تسمح بقيام مثل هذا الاتحاد. ليه؟ لأنه ببساطة هم حيكونوا نمرة 2 ونمرة 3، حيكون نمرة 1 هو العالم الإسلامي، ولا الصين. بدل ما نجي ندرس الصين في أفريقيا حسابات الربح والخسارة، ندرس الاتحاد الإسلامي حسابات الربح والخسارة. كلهم حيكونوا نمرة 2 و3 و4 و5 حيكون. فدي معادلة، ولازم نعرف أنه في ثمن حيندفع، والثمن ده حروب سوف تخوض سبيل بناء هذه الوحدة، لأنه القائد ما بيسمح لك بكل حروب تحول مثل هذا. طبعا لو حصل هذا بدون حروب وبثمن أقل فبلا شك يعني ده كويس، ما في بيسعى للحرب إلى آخره. لكن إذا فرض علينا خيارات للدفاع عن خياراتنا في الحياة وفي الوجود في العيش، فيجب أن ندافع عن خياراتنا وبقائنا وكذا واستمراريتنا. ويبدأ فما أظن أنه في معنى للحياة الحيوانية بعيدا عن حياة الكرامة الإنسانية. وستحل إشكالات الهوية، لأنه بعد ذلك الهوية دي حتكون مشكلة محلولة. يعني يا ترى أنا منتمي للإسلام، لهويتي للإسلام، أنا ما عايز هوية ثانية، لا قبيلتي ولا عشيرتي ولا قوميتي ولا كذا ولا كذا. دي مسألة إذا تجذرت عندي فهي حلت المشكلة. بس يا أخوان، أي زول مجذر في وعيه أنه هو قبيلته الإسلام ما بيعاني من عصبية ولا قبلية ولا كذا، ولا بيكون شيطان. العصبية دي بتاعت الشيطان، قال أنا خير منه خلقته من نار خلقتني من نار وخلقته من طين، فعنصري أحسن من عنصره. فهو جاب العنصرية دي. لكن إذا زول مؤمن ما بيتعامل مع العنصر مع اللون كده، بيعرف أنه اختلاف ألوانكم وألسنتكم إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. لكن الذين لا يعلمون هذه الحقائق يمشي يسقطوا في فخ الشيطان ويشتغلوا عنصرية إلى آخره. فدي بتتحرر إزاي؟ بالدين. ما في طريقة نتحرر من العنصرية إلا بالدين. كلما زاد إيمان الإنسان تدين الإنسان قلت نسبة العنصرية فيه. فأكثر المجتمعات إيمانا أكثر المجتمعات، أقل المجتمعات عنصرية. وأكثر أضعف المجتمعات إيمانا بالدين هم أكثر المجتمعات، حتى منظمات القانون والانتخابات وهذا الكلام في العنصرية. أكثر المجتمعات مصابة بالعنصرية في العالم المجتمعات الأوروبية الحين أكثر منها بكثير، وعنصرية بالكامل. ليه؟ لأنه ما في دين بالكامل موجود. صحيح في الظاهر في إطار النظام السياسي القوانين بتحمي الحقوق لكن في فعل الاجتماع اليومي فإن العنصرية حاضرة وشيء. ده يزول عاش في الغرب في أمريكا بيعرف هذه الحقيقة باستمرار. فما في حال إنه نحل مشكلة العنصرية دي بالتزاوج بحل، لكن بنسبة. لكن النسبة الأكبر بتتحل بالإيمان، ودي مسألة يعني نكون مؤمنين بس بكل بساطة عشان نجاوب على سؤال العنصرية، ونجاوب على سؤال الهوية، ونجاوب على سؤال نحن وأنت. فالتالي ما بيكون نحن وأنت، بيكون نحن المؤمنين هم من دون الناس، والديك التانيين هم من دون الناس. لهم ما لهم وعليه ما عليهم، نتعايش إلى آخره. وقد نقدم صيغ من العدالة الاجتماعية حتى للعالم أفضل من الصيغة وكذا. طبعا إحنا ممكن نبدأ، قبل ذكرنا إنه الخيارات متاحة. طبعا خيار البناء الداخلي ده أفضل إذا تم. فبدل ما يتكلم على المستوى العام يتكلم على المستوى. عمل نموذج الولاية العامة ده احنا شرحناه في مرات سابقة كده، وده يمكن تحققه هنا في السودان، ممكن تحققه في مصر في أي مكان. ومتى ما تحقق وتحالف مع بعض البعض مع النموذج بتاع تركيا ولا الخدمة ولا ما تعرف ايش مع النماذج الراشدة دي، فيمكن أن تؤدي إلى هذه الحالة. فهي حالة غير غريبة وغير عصية وغير مستحيلة، وهي ممكنة ويمكن أن تكون في وقت كويس، ولكنها مرتبطة بإرادة الناس وبإيمان الناس، بمعنى آخر مرتبطة بإيماننا نحن وكذا. فممكن محتاج نعمل النماذج ذات الحياة المعيشية اللي بتحقق لنا أكبر عدل بين الناس فيما يتعلق بالإنتاج والاستهلاك وإلى آخره. ده كلام يكون شرحه، يعني قضية العدالة ودور الدولة في الاقتصاد ويدها كل حد بهم، والملكية العامة والملكية الخاصة والملكية الاجتماعية، ده موضوع طويل. لكن الدولة دي بشكلها التنمية الرأسمالية الماشية بتعملها زمان بصرف النظر عن النخبة. وإذا كانت النخبة الموجودة نفسها هي فاسدة ومفسدة فبلا شك أن هذا نماذج التنمية هذه ستؤدي إلى خراب المجتمعات. لكن حتى لو كانت النخب دي راشدة غير موجود لا في الحالة السودانية ولا في غيرها، فبلا شك فإن النماذج التنمية المشغلة في البلد هسه بتؤدي إلى تعقيد أوضاعنا الاجتماعية وتحل لنا مشاكلنا بأي حال من الأحوال. وليس فقط النخب الإسلامية، من الاستغلال إلى الآن نماذج التنمية اللي اتبعت هي نماذج أقرب إلى الأنماط الرأسمالية التي تؤدي إلى إفقار الناس وإلى إغناء الغلة القليلة من الناس. والغلة القليلة دي مجموعة المصالح، يعني تطبقت المصالح والرأسمالية
إلى آخره. هل الحركات الإسلامية تقدر تعمل الكلام ده؟ أنا شايف أنه إذا رشدت ممكن، لكن إذا ما رشدت ما هو برضه في جزء من الموضوع ده عنده علاقة بالإرادة الإلهية، تتولوا يستبدل الله ومن غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فالقانون الإلهي السنن الأخلاقية دي بتنظم، لأنه دائما الله يكون في ناس بينصروا الحق ويدافعوا عن هذا الحق في العالم في الحال. ويجب أن نضع في الاعتبار أنه ما نتحدث عنه ما هو نموذج لحل مشكلات المسلمين، لكن حل مشاكل الإنسانية ككل. بلا شك لو نجح نموذج زي كده ما أظن يكون في حاجة اسمها مجلس الأمن، وفي 5 دول متحكمة في رقاب العالم، حتكون في جمعية عامة للأمم المتحدة ككل، كلنا صوتنا واحد، لكن ما بيتحكموا فينا الناس لأنه عندهم جيوش أفضل أو أقوى أو كذا. أخلاقيا المسلمين ما يسمحوا بهذه الحاجة، ولأنه أصلا ما خايفين من جهة ما، فبالتالي ما حريصين على يكون عندهم حق النقد البيئي ولا قوة مؤثرة على بقية البشر، ولأنه ده بيكون لهم باب دعوة الناس الآخرين إلى آخره. ففكرة النظام الدولي والتنظيم الدولي والمؤسسات الدولية كلها سيصيبها التعديل أو الإصلاح، لكن بلا شك أصحاب هذه المؤسسات ما يسمحوا لها أن تعمل الحاجة دي كده بأكبر. ولذلك كانوا الأنبياء لما يجوا يطلعوا من شرحات زي دي بيتحملوا تضحيات ضخمة جدا إلى أن يعدلوا الوضع الموجود، الوضع المحلي أو الوضع الدولي، زي ما فعل النبي عدل المعادلة في مكة والمدينة في الجزيرة العربية، وعدل معادلة الإقليم، الفرس والروم ونزلت سورة الروم ولمت الروم في النهار. فلازم نضع التصورات دي كلها في ذهننا، وبالتالي مشروع بينخرط في هذا العمل او مجموعات من الناس بتنخرط في العمل بالجماعيه لهذه الابعاد والتكاليف التي يمكن ان تدفعها في سبيل، لكن اذا نجحت وعد الله قائم فبلا شك انها سوف تنتصر وسوف يكون ده خير كبير انا ما اعتقد، ما بتفق معك يا اخي كثير في انه كلام الشافعي الشاطبي ده ممكن يجيب لنا مساله المصالح دي، لانه ليس كارثه الفكر المعاصر ده كله هي كارثه المصالح. مصالح القوة، المفهوم الشارع لمفهوم المصلحة هو مش مفهوم القوة، فما بحقق مصالح إلا من القوة. فلو جاء الشاطبي مثلا أو جاء البوطي مثلا محمد رمضان وقال والله مثلا نعمل شروط ضوابط المصلحة نوصل الضابط الأول 2 3 10، لكن في الواقع فإن من يمرر مصالحه هو من يمتلك القوة، ومن يمتلك القوة لا يراعي لمصالح لشروط أخلاقية ولا مصلحة مرسلة ولا مصالح مقاصد الشريعة، هو يمررها من خلال القوة. فإذا الفكر الديني بالذات في فكر المقاصد وفكر المصالح، ولأنه ده أساسا هو الفكر السياسي عند المسلمين، والمصالح وأصول الفقه ده الفكر السياسي عند المسلمين، عليه أن يراجع مسلماته عندما جعل مفهوم المنفعة والمصلحة ومفهوم القوة أساس في الفعل السياسي، فده يتراجع. لازم نفتش عن فلسفة أخلاقية للسياسة لا تقوم على أساس المصالح، على الأقل تقوم على مفهوم الحق، وقبل كده ما كان تمامنا هذا الكلام شيء من التفصيل، لكن بلا شك أنه جزء من واقعنا ومن انحطاطنا ده هو فكرة المهم. الناس كلهم بيتكلموا فكرة المصلحة، مش كده؟ الحاكم بيقول لك المصالح العليا للدولة، والمعارض بيقول لك مصالح الإقليم المعين، والجماعة المعينة بتتكلم فكرة المصالح ومصلحتنا ومصلحتكم، والمصالح ما بنتفق عليها ندخل في صدامات. فمن يحدد المصلحة ومن يقرر ما هي المصلحة الصحيحة والمصلحة غير الصحيحة؟ من عنده المعيار؟ وهو أصلا الناس مختلفين على بعضهم البعض، فلازم يكون في معيار أسمى من حكاية المصالح. الفكر الإسلامي لازم يجدد هنا فيه، ونتجاوز حكاية أصول الفقه ومقاصد الشريعة، ده نمشي منهم لقدام، نمشي للمتاويل، ومن هنا ولقدام ثاني عاوز يقول لنا تجديد أصول الفقه ولا تجديد مقاصد الشريعة، كان جددناه 10 ما بتعمل حاجة، طالما تلف الدولة في فكرة المصالح ما في جديد في الموضوع على الإطلاق. فالجديد أنه تجاوز المفهوم مقولات نفسها. الدين فيه مقاصد، الدين فيه مقاصد، لكن هل مقاصد الدين هي المصالح؟ مقاصد الدين ليست هي المصالح. ما هي مقاصد الدين؟ شو مقاصد الدين؟ مقاصد الدين يتكلم عن الحق وعن الحقائق وكذا، فده معنى أخلاقي في السياسة، في السلوك الفردي، في فلسفة الأخلاق بصورة عامة يشكلها ويغطيها ويربطها بمفهوم الإيمان بالله وكذا بالنسبة إلى الفرد الواحد وإلى المجتمع ككل. فكرة الدولة والمجتمع دي فكرة أصيلة في الإسلام أكثر من الفكرة الحداثي. الفكرة الحداثي وصل لنتيجة المجتمع المدني ده بعد الصراعات. الفكر الإسلامي ابتداء ما كان بيفهم فكرة الدولة المضخمة. هل المسلمين في تاريخهم هم ضخموا الدولة ولا الدولة هي ضخمت نفسها؟ ما أعتقد أنه المسلمين كمجتمع بيكون حريص على تضخيم فكرة الدولة. وهو يدرك أن الدولة دي ستأخذ منه ما يملكه، سواء كان من مال أو من رصيد أخلاقي أو من فضاء بتاع حرية أو أي قدر من كذا. لكن الحريص اللي عنده مصلحة في تضخم الدولة هي الدولة نفسها، بالتالي هي ضخمت حالتها نفسها.
يعني الخلافة الراشدة دي من أوجدها؟ وجد الحكام. دولة بني أمية وجد الحكام من المجتمع، ودخلت توسعت الإدارات بفعل الحكام الدولة وليس المجتمع. فما اعتقد الدولة المجتمع بيكون رئيس على المجتمع، مسؤول من أنه سمح لهذه الحالة التاريخية أن تخترقه، وسمح لنفسه أن يتحول إلى عبيد الدولة. بعد ما كان عبد الله تحول إلى عبد الدولة، يلتزم من الدولة ويتوظف في الدولة وكذا. أنا ذاتي عبد الدولة، بقبض قروش من الدولة، فأنا بسمح للحالة تتضخم. لكن في إطار مجتمع معافى أنا بلقى رزق بعيدا عن الدولة، فما بيجي يشتغل في الدولة تديني فتاة الفلوس كل شهر والزبدانية أنا منتظر المرتب قبل ما ويكمل يوم 6 وامشي الدنيا لحد يوم 30 ثاني. عبد الدولة، عبودية كاملة. وأساسا الدولة قايمة على جدلية العبد والسيد. الدولة السيد ولا الناس البقية كلهم العبيد؟ وبالعكس فرض الدولة عبد الناس. أيوة، الأمة مقدمة على الدولة. الولاية السياسية تؤدي الوظائف الضرورية الملحة وكذا. فمن الناحية النظرية الموضوع ده محلول، من الناحية التاريخية يجب أن نحققه. يتحقق في فترة الخلافة الراشدة، فترة النبوة، المجتمع كان غالب على الدولة، ما كانت الدولة ما كانت تحكم بصورة كبيرة. لكن بعد ذلك بفعل الاستبداد اللي أوجدته الدولة تعظمت وتضخمت وأصبحت كيان يسد الأفق ما بين الإنسان والله. فإذا تفكر في الله إلا كده تمر عبر الدولة، كل شيء لا تعمل مع الله إلا عبر الدولة. حتى الصلاة والجوامع دولة تشرف عليها، لذلك الإمام يخطب شنو ما يقول شنو، كله من الدولة، كل شيء دولة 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 دولة. ده الاستبداد. القرآن ده سماه الطاغوت، سماه فرعون. دي حالة شركية ما حالة بتاعت إيمان. لكن لما يكون الفضاء مفتوح بين الله والإنسان وحضور الحاكم يذكر أو لا يذكر، في اللحظة دي الوجود الحقيقي للسياسة في الإسلام. وده على الأقل في أصول الإسلام. أما في تجارب المسلمين فتجارب المسلمين هي تجارب الاستبداد وهم مسؤولون عنها. نحن ما عندنا صحيح أدوات لنعمل كمان ورث إسلامي. على الأقل عندنا الدولة الإسلامية. لو الناس دي اقتنعوا كده أحسن يعملوها، لأنه حينتهوا مننا، حينتهوا من نفسهم. الخيار الثاني نمشي نسقط السلطة ونعمل الاتحاد، فهو اجتماعية حية. يكون عندنا مشروع للوصول إلى السلطة، الخدمة في تركيا غير الخدمة في غير تركيا، يصعدوا ويفرضوا خيار الوحدة. هل تفتكر الغربي بعد ذاك عنده قدرة أنه يمنعنا من الخيار ده؟ ما يقدر. هذا خيارنا، هو حيجيب إيش؟ كل اللي بيقدر يعمل يجيب جيشه عشان يمنعنا. لكن جيشه ده في بلد زي العالم الإسلامي ده كله بيروح وين؟ ده بيروح ساجد. ولا هم جالس انه يرسل جنود وعساكر عشان يمنعونا من التوحد، لانه ارادتنا السياسيه اعلى من ارادته، ارادتنا بالايمان اعلى من ارادته، فالامور متصله بيننا نحن. فحتى احتمال الحرب اذا وجدت اراده حقيقيه ما بيتلاشى، لكن بيضعف. يستحيل على امريكا وعلى اوروبا ان ترسل جيوشها كلها عشان تمنعنا من الاتحاد في مكان ما. لكن الى ذلك الوقت الاستخبارات تكون شغاله، والسياسه شغاله، والKGB شغال، والما تعرف ايش شغال، واي واحد كده وحده بيجي يطلق في راسه ما تعرف ايش الى اخره، يعني يفكروا القتل بتاعهم. لكن اذا كانت عندنا اراده حقيقيه بتاع الشعوب قدرنا نجيبها، حتى لو مات واحد واثنين وثلاثه في النهايه نملك ايران. فالخلاصه في الكلام انه هذا التحول نفسه ما تحول سياسي فقط، وانما هو تحول حضاري في الاساس. فنحن نشتغل على اعاده بناء الحضاره ككل، وده حيكون تتويج لمجهود كبير يتعمل في الاقتصاد، في التعليم، في الثقافه، في الاعلام، في الوعي العام، في الفكر الديني. يعني لا يمكن لفكر ديني الى الان بيكرس للشيعه والسنه يكون ده فكر يصلح عشان يقودنا لمراكب بتاعت وحده وخلافات، انتوا صوفيه وانتوا سلفيين وانتوا ما تعرف ايش، يكرس لحاله تاريخيه منحطه ومتخلفه. هذا ما ينفع يعمل لنا وحده في المستقبل ولا كذا. في تحديات كبيره امام هذا المشروع متصله بتجديد عام وشامل للحضاره الاسلاميه ككل. اما السياسه فهي التتويج الاخير زي التاج اللي بنحط راس الملك، لكن الاول لازم يكون في ملك وفي مملكه، والسياسه تاج الملك. فنحن هسه بنتكلم عن التاج لانه الموضوع هو الكلام عن التاج، لكن في سياقات اخرى بنتكلم عن عناصر اخرى لهذا العمل. الفكر والثقافه والمجتمع والاقتصاد دي عناصر مهمه في بناء في وجودنا. لكن ناس انفصاليين، انعزاليين، قوميين، عنصريين، قبليين، عشائريين، ده اللي ينفعوا يعملوا وحده، ده هم نفسهم موضوع الاصلاح. اول حاجه نسلمهم، ولا مذهبيين سنه وشيعه، هذول اساسا مرضى يمشوا المستشفى ياخذوا علاج
تديهم كينين تقيل كده حتى بعد ذاك يوم مريض يمكن يفهم ولا ما يفهم الفرص بتاعت الوقت والكسل. لكن كل الامل في الله موجود، والامل في امه المؤمنين موجوده، وان شاء الله ده يحصل. يعني ما يكون كلام كده يشيل الغوامه. الشكر كل الشكر للدكتور محمد مجذوب، استاذ الفكر السياسي جامعه الملين، وشكرا لحضوركم الفاضل، والى اللقاء ان شاء الله.